الذين اصطفى أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن العلماء ورثة الأنبياء. يا إخواني العزيز في الدين والرفقاء في الدروس والأساتذة الكرام، الحمد لله الذي جعل العلماء ورثة الأنبياء وزين قلوبهم بالإيمان والتقوى والخشية، فحيث قال في المنزل على رسوله إنما يخشى الله من عباده العلماء. أيها المستمعون، فإني أوصيكم بتقوى الله، ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا. اللهم اجعلنا من المتقين والفاتحين. يا أيها الذين آمنوا بالله ورسوله، إن مهمة العلماء في أصلها وفرعها هي مهمة الرسل والأنبياء ورسولها عنهم، كما جاء في الخبر عن النبي الصادق الأطهر إن العلماء ورثة الأنبياء، وإن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما، وإنما ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. والعلماء الكرام هم ورثة الأنبياء في تبليغ رسالات الله تعالى إلى عباده، وفي بيان الحلال والحرام، في تزكيتهم القلوب وتهذيبهم النفوس وتعليمهم الأمور. والعلماء النظام هم أهل الذكر في معنى الكلمة الذي يلجأ إليهم الناس فيما أشكل عليهم من المسائل التي تعرض عليهم والقضايا التي تتعلق بالأمور الدينية. يقول الله تعالى مخاطبا للناس: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون، فاسألوا عما لا تفقهون، اطلبوا العلم كما تطلب الأم ولدها الغائب، وتعلموا قبل أن يقبض. أيها المستمعون الكرام، اعلموا أن فضيلة الإنسان على سائر المخلوقات بسبب العلم، ولذلك أول سورة أنزلت ابتدأت باسم رب العالمين: اقرأ باسم ربك الذي خلق. هذه الآية مشيرة إلى أن العلم النافع هو العلم الإلهي الذي يعرف به الإنسان ربه ويعرف به نفسه. وقد أثنى الله على أهل العلم فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، والله بما تعملون خبير. وقال سبحانه لرسوله: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وقال النبي الصادق والمصدوق وسيد الخلائق والبشر: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. لأجل هذه المكانة العالية التي يحملها العلماء، ودعانا رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس من أمتي من لم يعبر كبيرنا ويرحم صغيرنا ويعرف لعالمنا حقا. فعليكم عباد الله بتعجيل العلماء وتعظيمهم ومعرفة حقوقهم في الحق، وكف اللسان في تسليلهم وتحقيرهم لكونهم نخبة العباد وورثة الأنبياء. أكتفي بهذه الكلمات، أستغفر الله لي ولكم، آمين يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.